فماذا ستفعل يا صديقي عندما يرحل؟ من المؤكد أنك سترحل معه، وأنت تعلم أن من يخرج لا يعود. إذن أن تكون معنا أفضل من أن تكون علينا، وأسلم لك. ده تهديد؟ لا تخطئ في ظنك، لكني أقصد أننا سنكسب القضية في النهاية. عشم إبليس في الجنة. طيب، فليبقى الحال بيننا على ما هو عليه، خصوم في قضية وأصدقاء في الواقع. بلاش نضحك على بعض يا علي، مفيش صداقة أبدا مع خصومة. اتنين ديابة لا يمكن يعيشوا مع بعض في قفص واحد، يقطعوا بعض. اسمع يا فتحي، أنا أعلم عنك الكثير. وأنا كمان أعلم عنك الكثير.